السلام عليكم ورحمة بكم في هذا الفيديو اللي هو مخصص لأولى إعدادي الكونترول 3. دونك غنحاولوا إن شاء الله ونتمنى يكون عندنا الوقت باش نديروا مجموعة من النماذج، لأن كل كاين اختلاف كل واحد والدروس اللي عنده في الامتحان، ولكن كونوا على يقين بأن كل شيء إن شاء الله محطوط في لاشين من الدروس، تفهم الدروس مزيان، تفهم التمارين اللي درنا وراه غتجاوب إن شاء الله. غندير نماذج، نحاول ندير نماذج مختلفة، وغنبدا بالنموذج رقم 1. دونك بالنسبه لي زيليف اللي عندهم لي دغوات غوماركابل دون ان تريونغل يشوفوا لي فيديو ديال دوزيام اني، سواء ديال الدوفوار ولا ديال لي لوسون، وحتى لي بويسونس كاينين في بروميير اني وكاينين في دوزيام اني، على حسب اشنو درتي في الدرس. قلب الدفتر ديالك شنو هما الخاصيات اللي دار لك البروف وشوف الفيديو المناسب ليك. دونك غنبدا هنايا لا ديسكريبسيون ان شاء الله غتلقاو عاوتاني دوفوار، حاولوا تخرجوه قبل ما تشوفوا لا ريبونس. دونك ليكزارسيس 1 دونك ضروري يكون عندكم الكونترول باش تشوفوا لي كيسيون، باش تفهم لا كيسيون، حيت كل كيسيون كيفاش كنجاوبوا عليها. دونك قال لك كالكولي، خصنا نحسبوا هنا، نحطوا النتيجه في الاخر 100 200 على حسب شنو غيخرج لينا. عندنا موان 3 على بويسونس moins 3 sur 4 à la puissance 3 égale. دونك هنايا كاين لي هاد ناقص باش ما يبرزطناش في الاخر، باش ما يبرزطناش في الحساب. الا كان غيبقى لنا غيبقى لنا في الاخر، كان غيمشي راه غيمشي. كنشوفوا لا بويسونس 3 امبير، عندي ثلاثه الناقصات، اذا غيمشي ناقص مع ناقص وغيبقى لنا واحد، اذا في الاخر غادي يكون عندي موان. اللي ما فهمش هادشي اللي كنقول اش كيدير موان 3 سور 4 وكيضربها في راسها 3 المرات. موان 3 سور 4 موان 3 سور 4 ايغال موان فوا موان هي بلس، بلس فوا موان هي موان. 3 فوا 3 9 فوا 3 27 4 فوا 4 16 فوا 4 سي 64. اذا هنا كنحسب اشنو كنا قلنا حنا في الاول، قلنا بلي كاين اللي غيحط ناقص ويدير هادي بلا ما يعاود يكتب بزاف ديال الناقصات، حيت عندك 3 غيشيط لك واحد، عندك ان نومبر امبير في الاس، سواء 3 5 7 201 99 كيكون دائما الاس الاشاره الا كانت الموان راه كيشيط لنا في الاخر. وباش كتعرف مثلا عندك لو نومبر كبير مثلا 220 كتشوف غير رقم الوحدات، الا كانوا المضاعفات ديال جوج ولا مثلا صفر هنايا راه غادي يكون بير. الا كان مثلا هنايا واحد ماشي من المضاعفات ديال جوج غيكون نومبر امبير، غير باش تعرفوا الامبير والبير. 1 sur 2 à la puissance 5. 1 sur 2 à la puissance 5. Donc il y a 1 sur 2 5 fois 1 sur 2. Donc attention, les élèves qui diront 1 sur 2 fois 5 là. Donc 1 fois 1 ما كيتبدلش كيبقى 1. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16 fois 2 32. Donc هي 1 على 32. كاين اللي كيجي كيدير 2 في 5 وكيحط 10. لا اتونسيون، لو بويسونس ماشي بحال لا ملتيبليكاسيون. moins 8 sur moins 7. moins 8 sur moins 7 à la puissance 2. هنا عندي موان سور موان، بحال موان فوا موان غيعطيني بلوس، غتبقى لي 8 سور 7 على بويسونس 2. هي 8 سور 7 في راسها 2 المرات، حيت عندنا هنا على بويسونس 2. 8 فوا 8 64 و 7 فوا 7 سي 49. دابا موان 2 على بويسونس 4. كاين فرق بين هادي و موان 2 plus à la puissance 4. هادي ما كايناش في الامتحان، غير باش نبين لكم الفرق بين الا كانوا لي بارونتيز ولا ما كانوش. الا ما كانوش لي بارونتيز هاد الموان معزول بوحدو، كندير موان و 2 à la puissance 4 هي 2 fois 2 fois 2 fois 2. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16. دونك هي موان 16. هادي اللي فيها لي بارونتيز، اللي فيها لي بارونتيز يعني ناقص حتى هو داخل مع الاس، حيت داخل في القوس. دونك هي موان. كاين اللي غادي يحيد
موان من الاول حيت عنده لا بويسونس هنا ليكسبوزون بير 4 ديال الناقصات، يعني ناقص غيمشي مع ناقص، والازواج بحال كندير الصف ديال جوج تلامد. الصف الا كان نومبر بير مثلا 13 غندير جوج جوج جوج، في الاخر غيشط ليا واحد، هذاك واحد هو ناقص. هنا ما غيشط لينا والو، يعني غتبقى هنا. وكاين اللي ما فهمش هذا الشيء كيدير موان 2 فوا موان 2 4 فوا موان 2 فوا موان 2 égal moins fois moins plus, moins fois moins plus. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16. Donc on a 16. شفتوا الفرق بين هذه وهذه؟ إذا نردوا البال إلا كانوا لي بارونتيز وإلا ما كانوش. يلا دوي مع هذا. وإلا ما كانوش لي بارونتيز. Donc 10 à la puissance 4. 10 à la puissance 4. قرينا لا بويسونس ديال 10. إلا ما كنعدوش فيها راسنا غنحط واحد و 4 0. 1 2 3 4 صافي. موان 1 à la puissance 2022. هذاك الشيء اللي كنت كنقول لكم، قلت لك الا فهمتي ولا ما فهمتيش، هنا بالزمن ديرو حيت على بويسونس 2022 يعني راه ما يمكنش تحسب موان زان في موان زان. غتشوف واش هذا الموان هذا عندي رقم الوحدات هنا من مضاعفات ديال جوج، يعني نومبر بير، يعني الا درت الصف ديال جوج تلامد في الاخر غيبقى ما غيشيط ليا حتى واحد، كل واحد غيكون مع صاحبه. دونك موان غيمشي غيولي بليس. غتبقى لنا 1 على بويسونس 2022. 1 على بويسونس 2022 هي 1 فوا 1 فوا ما كتبدلش، كتبقى 1. دونك ايكال 1. كاين اللي كيدير ايكال 2022، لا راه كضرب واحد في راسو 2022 مره هي واحد. moins 1 à la puissance 2021 égal. هنا رقم الوحدات ماشي مضاعفات جوج، يعني في الاخر نومبر غيشط لنا واحد التلميذ ما كاينش في الصف. جوج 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 غيشط لنا واحد، يعني كاين واحد ناقص غيبقى 1 على بويسونس 2021 هي 1. دونك هي moins 1. كاين واحد كيدير الشغب هنا ماشي اش غندير معاه. 5 à la puissance 3. Il y a 5 fois 5 fois 5 3 fois. 5 fois 5 fois 5, 5 fois 5. Il y a 25 fois 5. Il y a 125. Moins 13,5 à la puissance 4. حتى هي غديروا نفس الشيء، يعني باش ما نطولش عليكم في الفيديو. 1 à la puissance 1 مليون غتعطيكم حتى هي 1. حيت 1 على بويسونس هي 1 فوا 1 فوا غتعطيكم 1. هذه اللي غندير 0 على بويسونس 999 هي 0 فوا 0 فوا 0 غتعطيكم 0. اذا كيبقاو يتعاودوا، يعني غير عقلوا بان 0 مثلا بويسونس واحد العدد من غير 0 كيساوي 0. 1 كيما كان لا بويسونس ديالو راه كيساوي 1 الا كان ناقص. شوفوا لا ليكسبوزون كيفاش داير، وهكذا غتعلموا ان شاء الله. Exercice 2. La question 2. Écrire les nombres suivants sous forme d'une puissance. هنا ما قالش لينا احسب، يعني مثلا خص يخرج لي واحد العدد بحال هكا، هذا sous forme d'une puissance. هذا الا قال لي احسب، يعني كنحط النتيجه في الاخر. دونك لي نومبر اللي عندنا، دونك لا كيسيون 2، لي نومبر اللي عندنا هي 0,64 0,64. اشنا هي؟ اذا هنايا لي زيلاف اللي قراو ليكريتور سيونتيفيك هما اللي غيقدروا يجاوبوا، لان 0.64 اشنا هي؟ هي 64 على 100. شوفوا معايا ايكال 64 sur 100، حيت 64 هي اللي كنقسمها على 100 وكتعطيني 0.64. كنشوفها شحال من رقم بعد الفاصله وكنقسم على عدد الاصفار هما جوج. الا مثلا عندي 0.064 ثلاثه الارقام بعد الفاصله غندير 64 على 1000، يعني هكا كتحسبوا. 64 شنو هي؟ شكون هو العدد اللي كنديرو على بويسونس كيعطيني 64؟ كاينه 8 على بويسونس، دونك هنا اون بويسونس، يعني نقدر ندير 64 هي 8 على بويسونس 2، و 100 هي 10 على بويسونس 2، هي 8 sur 10 tous à la puissance 2. كنجمعهم في أس واحد،
الا حسبتوها دابا هادي 8 في 8 هي 64، 10 في 10 هي 100. دونك هي هاديك سو فورم ديال البويسونس. 125 هذا دوفوار دوميسيل، يعني هاد الخدمه ديال الدار. هنا كتريني كتبدا الدار مع صيفطتي كتفهم هادي وتفهم هادي باش ملي كتمشي للكونطرول ديال القسم كتولي بخير وكتخرج مزيان. هو كيكون اقل صعوبه من هذا، ولكن راه غادي الا فهمتي هذا غادي تفهم هذاك. 125 كيمشي معاك دابا بالعكس، راه يقدر في نفس الامتحان يقول لك حسب لي 5 على بويسونس 3 كتعطيك يعني يكون ذكي. هذا من بين الاقوال اللي خصكم تعرفوهم، ان يقدر مثلا يعطيك واحد الحاجه وتخرجها ويجي في واحد السؤال نفس السؤال ويعطيك العكس. دابا هادي بغينا نديروها سو فورم ديال بويسونس، هي هادي 5 على بويسونس 3. هاد الشيء ردوا ليه البال، يعني كامل القوى ديالك يكونوا مع التركيز ديالك كيما يكون في الامتحان. 100 هي 10 وكنشوف شحال عندي من 0 و 2 هي 10 على بويسونس 2، العكس ديال هادي ديال هاد لا بويسونس ديال 10 بزاف غتحتاجوها في الفيزياء، يعني غتخدموا بها بزاف لا بويسونس ديال 10. 5 فوا 5 فوا 5 فوا 5 5 فوا شحال غتعطينا هاديك؟ 5 فوا 5 فوا 5 فوا 5 فوا 5 هي 5 على بويسونس شحال من 5 عندي؟ 5. 5 على بويسونس 5 49 هي 7 فوا 7 هي 7 في 7 هي 7 على بويسونس 2. 10000 اجي المشاغب حيد سير. 10000 هي شحال من صفر عندي؟ 4، دونك كندير 10 على بويسونس 4. 2,3 fois 2,3 fois 2,3 fois 2,3 غتعطيكم 2,3 على بويسونس شحال من وحده عندي؟ 4. دونك نتوما كتكتبوا هذيك 2,3 فوا 2 شكا عاد في الاخر كدير 2,3 على بويسونس 4. اكزرسيس 3 هنا فين غنبداو نطبقوا لي بروبريتي، ونتلاقاو في الجزء الثاني باش ما نطولش عليكم الفيديو ونديروا فيه الاكزرسيس الاخر.